إذا السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم امتحانات ومباريات، ومواصلة الدروس ديال اللغة الفرنسية. يعني حاولت نبدا بالدروس اللي تيكونوا بساط، يعني واللي كيتحطوا في الامتحان مع النماذج ديالهم بطبيعة الحال من الامتحانات. إذا الدرس ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون هو لي تيب دو فراز، يعني الأنواع ديال الجملة في اللغة الفرنسية. وقبل ما نبداو كنتمنى اي واحد جديد في القناه يشترك ويفعل الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلوا الجديد، وما تنساوش ديروا لايك. اذا على بركه الله عندنا لي تيب دو فراز، يعني اليا 4، عندنا 4 دو تيب دو فراز، عندنا 4 ديال انواع ديال الجمل. عندنا لا فراز ديكلاراتيف، عندنا لا فراز انتروغاتيف، عندنا لا فراز اكسكلاماتيف، وعندنا لا فراز امبيراتيف. يعني هادو هما 4 ديال الانواع اللي كاينين ديال لي تيب دو فراز. On peut mettre chacune de ces phrases soit à la forme affirmative ou négative. يعني ان هاد الجمل 4 يقدر ياخذوا لنا لا فورم affirmative ولا نيجاتيف، يعني الجمله يعني النفي. و باش نفهموا هاد 4 ديال الجمل يعني غنشوفوا هاد الامثله. هنايا عندنا لا فراز ديكلاراتيف: aujourd'hui ma petite sœur est malade، وهذا كيسالي بان بوان. نردوا البال هنايا، يعني ديكلاراتيف راه سالت لنا بنقطه. فراز انتروغاتيف: او vas-tu، باش سالت لنا بعلامات الاستفهام. من بعد غادي نشرحوا هادشي. فراز امبيراتيف: restons ici، باش سالت لنا بان بوين بحال هذا بحال هذا. لا فراز اكسكلاماتيف: comme elle fait beau aujourd'hui، يعني هنايا سالت لنا بعلامات تعجب. مزيان، دابا غنرجعوا باش نشرحوا هاد الجمل هنايا. بالنسبه لا فراز الاولانيه يعني لا فراز ديكلاراتيف هي الجمله الاخباريه، يعني كتخبرنا بشي حاجه. يعني هنايا permet de donner un opinion ou de raconter un événement، يعني كتعطينا واحد الراي ولا كتعاود لينا ولا كتخبرنا بواحد ليفينمون، واحد الحدث. يعني هذه جمله اخباريه ودائما كتسالي بنقطه. بحال هنايا خبرونا بان قال لك aujourd'hui ma petite sœur est malade، يعني هنايا راه عطانا الخبر ديال مرض ديال الاخت الصغيره. وبالنسبه للجمله الثانيه يعني عندنا لا فراز interrogative permet de poser une question. هنايا هاد انتروغاتيف دائما يعني كتطرح لنا سؤال، وباش كتسالي لنا دائما بوين دانتيروغاسيون. هادي بوين دانتيروغاسيون، هادي بوين، هادي كتسالي بوين ديكسكلاماسيون. يعني هادي قلنا كتعطينا يعني واحد كتطرح لنا سؤال. وبالنسبه لا فراز امبيراتيف يعني permet de donner un ordre ou un conseil، يعني هنايا كتعطينا بالنسبه للجمله هذه الجمله الامريه، يعني كتامرنا بشي حاجه، كتعطينا اما واحد الاوردر واحد الامر او لا كتعطينا شي نصيحه. وبالنسبه للجمله الاخرانيه هي لا فراز اكسكلاماتيف. وبالنسبه لهذه امبيراتيف يعني في الغالب كيكون فيها لو فيرب، يعني كيكون بالصيغه ديال الامر. يعني بحال هنا ريستون ايسي، بحال كيقول لك شي واحد جلس هنا ولا جلسوا هنايا، يعني كتكون بواحد يعني لو فيرب تيكون مصرف يعني في لامبيراتيف. يعني ولا لاحظتوا هنايا بحال هنايا نيت. بالنسبه لا فراز الاخرانيه يعني اكسكلاماتيف يعني هي اشنو كتعطينا تيكون فيها واحد التعجب، يعني كتاكسبريمي لينا واحد لو سونتيمون، يعني كتقول واو سي ميرفيو، كيكون واحد العلامه ديال التعجب، يعني بحال قلتي شي حاجه كتعجبك يعني ولا كتعبر على واحد الاحساس ولا واحد الشعور. يعني هذه هي يعني المجمل ولا الخلاصه ديال هاد لي تيب دو فراز.
واللي خصكم تعرفوا مزيان هو ان هذه كتسالي يعني ان بوين، هنا كتسالي بوين، هنا بوين دانتيروغاسيون، وهنايا بوين، وهنايا بوين ديكسكلاماسيون. وهادو هما اللي كيفرقوا زعما في الامتحان بالنسبه لملي غنشوفوا النماذج. وهنايا يعني لا فراز امبيراتيف يعني كيكون فيها دائما يعني لو فيرب كيكون في واحد الصيغه ديال الامر. ودابا غادي ندوزو يعني النماذج اللي وردت فيها يعني هاد الدرس ديال لي تيب دو فراز باش نشوفوا يعني الصيغه كيفاش كيكون. بالنسبه للنموذج الاول اللي متعلق بالدرس ديال اليوم اللي هو لي تيب دو فراز، بالنسبه ل 2010 و 2011 و 2012 يعني ما وردش فيهم يعني شي سؤال اللي هو متعلق بالدرس ديال اليوم. 2013 يعني ورد فيها السؤال في رقم 19. السؤال كيفاش كتكون الصيغه ديالو، يعني دائما بالنسبه لهاد لي تيب دو فراز كيعطيونا يعني واحد لا فراز وكيعطيونا هاد 4 ديال لي تيب، وتيقول لك اش من تيب فاش كاينه هاد لا فراز، واش انتيروغاتيف ولا ديكلاراتيف ولا اكسكلاماتيف ولا امبيراتيف. الجمله اللي عندنا حنايا هي هنايا راه دائما هاد الجمل يعني كياخذوهم من النص ديال الانطلاق اللي كيكون في الامتحان. يعني قال لك لو لونغاج اوني ne seulement parce qu'elle favorise le communication mais aussi parce qu'elle favorise la communion. يعني بالنسبه لهنايا قال لنا ان اللغه يعني بحال نقولوا كتعزز ولا ماشي فقط غير كتعزز التواصل، بل ايضا يعني كتعزز الشراكه. يعني هذا هو المضمون يعني ديال الجمله. وإلا جينا هنايا وشفنا الجمله يعني هنايا ما فيهش يعني بوين دانتيروغاسيون، يعني ما عندناش بوين ديكسكلاماسيون، يعني ما عندناش علامه التعجب وما عندناش العلامه ديال الاستفهام. يعني مباشره غنجيو غنحيدو هاد لا فراز انتيروغاتيف ولا فراز اكسكلاماتيف، حيت ما عندناش يعني ما عندناش بوين دانتيروغاسيون، ما عندناش بوين ديكسكلاماسيون. اشنو بقى لينا؟ بقات لينا لا فراز ديكلاراتيف ولا فراز امبيراتيف. بالنسبه لا فراز امبيراتيف خص يكون عندنا يعني واحد الفعل مصرف في الامر، يعني في لامبيراتيف. هنا ما عندناش الفعل مصرف في لامبيراتيف، يعني اللي بقات لينا هي لا فراز ديكلاراتيف يعني بي. ودابا ندوزو للامتحان الموالي. بالنسبه للنموذج الثاني فهو من الامتحان يعني ديال 2014 دورة يوليوز. السؤال كان في رقم 14. يعني ايضا قال لنا اشنو هو لي تيب ديال هاد لا فراز، اشنو هو لي تيب ديال هاد لا فراز، واش انتيروغاتيف ولا اكسكلاماتيف ولا ديكلاراتيف ولا امبيراتيف. يعني قال لنا نكروشيو لا كاز دو فوتر شوا. عندنا هنايا لا فراز هنايا سالات بان بوين، هنايا عندنا سون دو ce mouvement participe-t-il d'un souci louable de vertu, de dialogue, de transparence. هنايا مباشرة دائما كيف ما قلنا قبيله، يعني هنايا عندنا يعني سالات بان بوين، يعني راه ملي سالات بنقطة يعني راه غنحيدو ما عندناش يعني بوين دانتيروغاتيف وما عندناش بوين ديكسكلاماتيف. يعني ما عندناش هنايا ما سالاش لينا بعلامة الاستفهام وعلامات التعجب، يعني سالت لينا بنقطة. يعني إما غادي تكون فراز ديكلاراتيف ولا فراز امبيراتيف. واخا بارفوا كتكون كاينين دي فراز اللي كيكونوا يعني امبيراتيف وكيساليو بعلامة التعجب. إذا هنايا ملي كنجيو نشوفو يعني ما عندناش شي فيرب في لا فورم يعني امبيراتيف، يعني ما عندناش هنايا فقط عندنا جملة إخبارية، يعني لا فراز راه ديكلاراتيف. يعني الإجابة هي السي. ودابا ندوزو يعني الامتحان الموالي. إذا بالنسبة للنموذج الثالث فهو مأخوذ من الامتحان ديال 2017 دورة يونيو. السؤال كان في رقم 17. يعني دائما تيعطيونا جملة وكيقول لنا اش من هو لو تيب ديال هاد الجملة، يعني تيقول لك كروشي لا كاز دو فوتر شوا. هنايا لا فراز عندنا بالنسبة للجملة اللي عندنا يعني ne pas aimer un bijou de femme, une voix de rossignol est faite comme un module.
وهنايا عندنا العلامه ديال التعجب. يعني غادي نجيو لهنايا، عندنا لا فراز انتيروغاتيف، عندنا لا فراز امبيراتيف، وعندنا لا فراز اكسكلاماتيف، وعندنا لا فراز ديكلاراتيف. وهنايا مباشره حنا ملي كنشوفوا هنايا يعني يعني علامه التعجب، يعني ان بوين ديكسكلاماسيون ديكسكلاماتيف، يعني راه الجمله راه فراز اكسكلاماتيف، يعني ماشي انتيروغاتيف، ما عندناش علامه الاستفهام، وما عندناش يعني ديكلاراتيف، يعني ما كتنتهيش ان بوين. وهنايا امبيراتيف ما عندناش يعني لو فيرب يعني يكون مصرف بالصيغه ديال الامر هنايا الامبيراتيف. اذا الجمله فهي اكسكلاماتيف، يعني لو تيب ديال لا فراز راه هو سي، يعني لا فراز اكسكلاماتيف. او بالنسبه للامتحان ديال 2018 و 2019 يعني ما واردش فيهم السؤال اللي متعلق بلي تيب دو فراز. وهكذا كنوصلوا يعني للاخر ديال الفيديو، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الفيديو ديال اليوم. ولا عندكم شي تساؤل ديروا لينا يعني في التعليق، وما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وبارطاجيو مع الاخوان ديالكم باش تعمي ان شاء الله الفائده. وبالتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله.